اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. سؤال كده سريعا احب اشارككم فيه، اللي هو the presence of exacerbations or remissions للباراليسيس بيسجست ايه؟ عاوز اشهر 3 اسباب. يعني لما عيان يجي لك او يجي لحضرتك يقول لك انا دكتوره يا دكتوره ايه، بيجي لي اتاكس اوف باراليسيس، يعني شلل كده مفاجئ وبعدين يختفي، وبيتكرر الموضوع ده بعد ما بيجي لي شلل ويقل او ويتكرر الامر. يخلينا نفكر في ايه؟ في ديفرنشال دايجنوز متنوعه ومختلفه، ولكن عاوز انا منكم دلوقتي تكتبوا لي اهم 3 اسباب في نظركم. الواحد يجي يقول لك انا يجي لي باراليسيس وبعد شويه يختفي وبيجي تاني ويختفي او يتحسن. ده يخليني افكر في ايه؟ ده السؤال بتاع النهارده، والاجابه هتكون غدا او خلال 48 ساعه الجايه باذن الله. وقبل ما اسيبكم بذكركم سريعا ان الكتب الالكترونيه كلها الان اصبحت متاحه على midlearn.es، وهنضع لكم اللينك ليها تحت الفيديو. فهو السؤال النهارده، ويا ريت تحطوا لنا ال3 احتمالات في البوكسز اللي تحت الكومنتات، ويا ريت يقولوا لنا اسم الدوله برضه عشان نبقى هنرحب بيكم يعني على الاقل. فيا اهلا بيكم معانا دائما، ويلا اكتبوا لنا اهم 3 اسباب تيجي في دماغكم لعيان او عيانه بيجي بيشتكي من باراليسيس، بيجي وبعد شويه بيتحسن. الموست كومن كوزز اللي يجوا في دماغتكم في الكلينيك واحد بيشتكي من كده، افكر في اهم 3 حاجات، وفي طبعا اسباب اخرى لكن هنتكلم المره الجايه باذن الله. شكرا جزيلا والى اللقاء باذن الله.